نستغلوا هاد الظروف هذه ونبين عليه السلام. انت بغيت تجوج بالعرس انت ياك؟ بغيت تجوج بالعرس؟ اللي مكتاب داكشي اللي مكتاب ليها. واخا عزيز يكون خير ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. مرحبا. نعيطوا الاسماء نجربوها. ثلاث شروط مهمة جدا في المشموم test. المشموم test هو ال test تقدر يكون positif négatif، تقدر تعزك انت ما تعزك انت، الا ما عزاتك انت غير بالتي احسن. وثالثا لابد خصك تهضر معاها في الاخر وتشرح لها علاش درتي لها مشموم test عزيز. واخا مرحبا مرحبا. نعيطوا نعيطوا سي مومو. الو الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. اش اخبارك لاله؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. نقدم لك راسي، معك كريمة من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة مختصين في بيع الورود، ودرنا اليوم واحد القرعة باش نعرفوا اكثر بالمنتوج ديالنا. ومبروك عليك، اليوم راكي ربحتي معنا un bouquet de fleurs اللي يمكن لك تهديه للصديق الحبيب ديالك او الزوج. فقط عطيني السمية ديالو، المدينة، رقم التليفون، شي كلمة زوينة في حقه، وحنا اللي كنتكلفوا بالارسال حتى لعندو. لا اختي شكرا، ما عندي حتى واحد في حياتي واش نعطيه شي ورد. واخا انت يا célibataire. الله يكمل بالخير والله يجيب لك شي ولد الناس. امين يا ربي. فين يغبر النحاس. امين. كلشي بخير اسماء؟ بخير الحمد لله. شكون معايا بعدا؟ معاك مومو. مومو؟ عرفتيني؟ لا ما عرفتكش. انا منشط، نقدم لك راسي، انا منشط. عرفتك ديال ميدي 1. لا سميتها مومو. ديك كنعرف ميدي 1. سميتها هيت راديو. راديو ميدي 1 ولا من راديو هيت؟ هيت راديو. هيت راديو. لا راه كنعرفوك مومو، غالي على التعريف. شكرا شكرا اسماء، مرحبا. اسماء كمان في المشموم test كاين واحد السيد ولا معيطنا، عطانا numéro تليفونك باش يجربك. شكون اللي معيط؟ واه هادي شكل عاوتاني. واخا ما عرفتي شكون؟ عرفت شكون. عرفتي شكون؟ شكون؟ انا واحد السيد يلاه تعرفت عليه صراحة. سميتو؟ عزيز. عزيز عزيز. وعلاش ما زلتيش اسماء؟ هو كنظن انا غير كتفلاو في داكشي علاش. واخا بالنسبة لك انت غير كتفلاو مع بعضياتكم ولا على بعضياتكم؟ ولا انتوما البنت اللي عيطت المرة الاولى ما تيقتهاش. لا السؤال سهل جدا، قلت لك صيفطتي bouquet de fleurs قلتي حتى واحد، بعد قلتي راك célibataire. عزيز هضر مع اسماء. الو اسماء. الو. مفاجأة هذه، ما كنتيش كتنتظريها. ça va لاباس عليك؟ بخير الحمد لله. لا ايوا علاش ما عزلتينيش اختي؟ célibataire. ايوا راني قلت لك سميتك ولا لا؟ ايوا المهم انا كنقول لك قدام المستمعين والمستمعات بانني انا كنبغيك وبغيت نقدم لك الزواج على سنة الله ورسوله. واخا هادشي ماشي مشكل، انا عارفك نيتك حسنه داكشي علاش. المهم انا كنقول لك بغيت نقدم لك الزواج قدام المغرب كامل كيسمعنا، ومهم باش تعرفي راسك. انا عارفه هادشي. واخا دابا شنو الهضرة عزيز واسماء، دابا شنو الهضرة اللي دارت بيناتكم بعد ما تلاقيتوا؟ هضرتوا المعقول على علاقة ولا غير freestyle؟ لا لا هضرنا على المعقول، هضرنا على المعقول، على الزواج، على كلشي. واخا هادشي اللي قالت اسماء انت عزيز مناسبك؟ فرحان؟ هو حيت هي ما تاكداتش منكم داكشي، قالت لك راه ما هذه مش. اسماء انت واش معقول مع هذا السيد؟ من طبيعة الحال. ايوا علاش ما عزلتيش؟ راني قلت لك في الاول راني ما تيقتش المرأة كيحترمني هي كيتبلا من هذوك اللي كيبقاو يهضروا ويعيطوا. شحال من واحد قال هضره قبل منك؟ شحال من واحد قال هضره قبل منك في test؟ نعطيوها فرصة سي مومو ياك؟ نديروا موسيقى النجاح ان شاء الله. نعطيوها فرصة، نعطيوها فرصة. الله يكمل لكم بالخير. امين يا رب. امين. امتى يجي يخطبك؟ واخا جاي غادي نجي السيمانة اللي فاتت، انا قلت له بلا شي شوية داكشي علاش دابا هو بغى يتاكد وجرب. فاش عيطت قلتي célibataire. ايوا اسماء اسماء oui مومو قالت لك ميديا. اسماء لا لا انا كنت في الاول، انا كنعرفك ميديا. ميديا صحابنا وخوتنا كنسلم عليهم. شكرا لك اسماء، شكرا عزيز، الله يكمل لكم بالخير. ديروا معنا المشموم test 05 30 300 300، عيطوا standard اذاعة هيت راديو 05 30 300 300. مومو مورنينغ شو مشموم test على اذاعة.